السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا الفيديو تاع اليوم. كيف ما كتشوفوا معايا غادي نحضروا مع بعض خبيزات معمرين. الصراحة كيجيو لذاذ ومعتمدين عندي منذ زمان، ولكن أهم شيء اللي غادي نركزوا عليه في الفيديو هو النجاح ديال هذوك الخبيزات باش يجيونا مفشفشين ومحلولين، لأن الكثير ديال الأخوات كيقولوا لي راه كيجيونا معجنين. ما غاديش يجيوكم معجنين لا تبعتوا النصائح اللي غادي نعطيكم في هذا الفيديو خطوه بخطوه، وان شاء الله غادي ينجحوا معكم. لان لا نجحوا هذوك الخبيزات، الحشوه كتبقى حسب الاختيار كل واحد وعلى حسب الذوق ديالو. تبعوا معايا الفيديو الى اخره وفرجه ممتعه. هنا كما كتشوفوا معايا اول خطوه غادي نديرو هي تحضير العجين، وهنا كنديرو زلافه ديال الدقيق ديال القمح وزلافه ديال الفورس، يعني الدقيق الابيض، الخميره ديال العجينه والملحه بطبيعه الحال. والخميره كتبقى على حساب الجو، يعني الا كان سخون راه كنديرو نقلو منها، كان بارد كنزيدو منها شي شويه. والماء بطبيعه الحال دافي. دابا انايا كنقوم بعجن العناصر اللي عندي في القصريه، والصراحه اليوم تشهيت نعجن في القصريه، لانها كتذكرني بالام ديالي، يعني امهاتنا منين كيفرشوا هذيك الهيدوره وكيحطوا القصريه قدامهم وكيجلسوا يعجنوا، يعني والخبز كيعجنوا بكميه كثيره. تحيه ليهم والله يخليهم لينا والله يطول عمرهم. ودابا انايا يعني كنقوم بعجن يعني الخبيزات تاعي. هنا بعد ما تجمعت العجين كنقوم بدلك العجين، والصراحه هاد ليك رجعني لايام زمان يعني. وبغيت نوريكم الطريقه اللي كنحضروا بها الخبز ديالنا او العجائن ديالنا. العجينه خصنا ندلكوها مزيان حتى تولي طرطق كما كنقولوا، وخصها تكون مرخوفه هذاك العجين تاعنا، ما يكونش العجين يعني قاصح. كل ما كان مرخوف كل ما يعني كينجح معنا داك الميني بطبوط. واللي بغيت نشارك معكم وهي هاد القصريه، يعني فيها واحد الزخرفه زوينه بزاف، والام ديالي هي اللي خداتها ليا، كنقول لها الله يطول عمرك. هنايا خلينا العجين تاعنا ارتاح لمدة ساعة تقريبا حتى لجوج السوايع. ودابا يعني شوفوا كي العجينة كي دايرة كتجي مفشفشة، يعني شوفوا كتجي رطبة هذيك العجينة. غادي نفرشوا ليها الدقيق على هذا الشكل باش ما تلصقش لينا، ومن الاحسن يكون دقيق القمح. نسرحوا هكا بيدينا على هذا الشكل، ومن بعد غادي ناخدو المدلك وغادي نبداو نبسطوا هذيك العجينه ديالتنا. هي خصها تكون رقيقه العجينه، ماشي رقيقه رقيقه، ولكن ما تكونش غليظه، لان لا كانت غليظه غادي يجينا داك البطبوط ثقيل. يعني كل ما كانت رقيقه كل ما داك الميني بطبوط ديالنا او الخبيزات كيجيونا خفاف وكيجيونا يعني ما تقالش. هنايا انا دابا كنسرح دورتها، والعجينه الصراحه ملي كتكون زوينه كتبان ليك ملي كتكوني كتطلقيها. وانا دابا خدامه في العجين كيف ما كتشوفوا معايا. الصراحه كيجيو هاد الخبيزات زوينين وزوينين بزاف. هنا كنوريكم السمك ديال العجين، يعني شوفوا كي كيكون السمك تاعو. غناخدو هاد الكاس تاع البلاستيك هادو ديال ايكيا، كنديروه في دقيق القمح وكنقطعو، ومنين نقطعو يعني نقطعو ونوركو مزيان باش يخرجوا لنا هادوك تقطع لينا من جميع الجوانب. رجعت هنايا باش نقطعها مزيان كيف ما كتشوفوا معايا، وانا غاديه حتى نكمل كاع العجين ديالي. ناخذ دابا بلاطو على هذا الشكل غندير فيه هاد الزويف، وغنبقى ناخذ الخبيزات تاعي الا بانوا لي هكا لاصقين من التحت شي شويه، نحاول ندوز عليهم الدقيق وناخذهم بكل سهوله ونحط هكا في الصوينيه باش نخليهم يرتاحوا عاوتاني مره تانية، نخليهم يرتاحوا شويه، وعاد هذيك الساعه غادي نبدا نخبز فيهم. والمرحلة ديال الاختمار ديال الخبيزات يعني مهمة بزاف باش يجيونا هذوك الخبيزات
محلولين ومفشفشين وما يجيوناش معجنين. يعني كنحطوهم بحال الخبز ملي كنقرصوه كما كتشوفوا معايا كنحطوه في البلاطو. غادي نغطيوهم على حسب الجو، كان الجو بارد يعني كندفيوهم مزيان، كان الجو سخون يعني كنغطيوهم هكا بمنديل خفيف وكنخليهم حتى كيطلعوا، يعني كنقيسهم كيبانوا لنا طلعوا بحال الشكل د الخبز ملي كنقلبوه وكنشوفوه واش طلع. اهم حاجه ماشي نخليوهم يطلعوا يعني حتى يفوتوا هذيك الاختمار ديالهم، يطلعوا يعني بشكل معقول كما كنقولوا. ومن بعد عاد غادي نبداو نخبزوا فيهم. وهنا كيف ما كتشوفوا معايا ديك العجينه اللي كتشيط ليا كنشدها، ما كنديرهاش كره لان الا درتها كره غيتعذر عليا باش نسرحها. عادوك العجينات كنديرهم هكا وحده فوق وحده وكنبدا نسرح فيها من جديد، وتا هي غنخرج منها خبيزات تانيين. والصراحه هاد العجينه راه خرجت ليا كميه وفيره، تقريبا خرجت ليا يمكن 30 حبه لا ما خفتش نكذب. وانا كنسرح في العجينه وانا دابا يا كنطيب في المخمره تاعي كيف ما كتشوفوا معايا. هنا في المقله جاوني 2 4 6 7. ودابا غادي نبدا نقلب كي نديروهم نخليهم واحد شويه وكنبداو نقلبوا. سمحوا لي رانا اللي كنصور. نقلبوا هكا وحنا غاديين هكا. حنا غاديين كنطيبوا فيهم. راه ملي كيكونوا كيطيبوا المخمرات راه كيجيونا مفشفشين، كيجيونا كيبانوا لنا راه طالعين، يعني كيبانوا لنا راه تنفخوا. وحنا هكا نبقاو نقلبوا هكا باش يتحمروا من جميع الجوانب. وحنا غاديين حتى يتحمروا لينا المخمرات تاعنا. وهنايا خليها ونبقاو حتى يتحمروا لينا يعني كاملين. وهنا كيف ما كتشوفوا معايا ها هما البيضات ديالنا تنفخوا. شوفوا كي تنفخوا على هذا الشكل، يعني هنا كنعرفوهم راهم تقريبا طابوا. صافي دابا شويه وغادي نحيدهم. شوفوا كيفاش كيطيبوا مفشفشين، كيطيبوا يعني منفوخين. شوفوا هذه وهنا كيف ما كتشوفوا معايا هما الخبيزات ديالي واجدين. حليتهم. شوفوا كيجيو من الداخل كيجيو مفشفشين، شوفوا كيجيو متقبين وكيجيو خاويين ومفشفشين من الداخل. يعني هادو ممكن نصوبوهم ونحتفظوا بهم في المجمد. ومنين هذا كتجينا ساهله عا كنعمروهم، ما كنتعذبوش في العجينه والتقطاع وهذا. والحشوه باش غنعمروهم غادي نعمروهم عندنا الخص هنايا غسلته وقطعته على هذا الشكل ونشفته مزيان. عندنا هنايا المطيشه تاهي قطعتها شرائح رقيقه. عندي الزيتون تا هو قطعته دواور على هذا الشكل. عندي هنا البصله بيضاء شي شويه باش كنسمو. والطون يعني ضروري من الطون، والطون من الاحسن يكون دا جوده يعني باش كيكون يعني اللذه تاع الطون كتعطينا الخبيزات كتكون هذيك اللذه زوينه الا كان الطون دا جوده. هنايا عندي الحار ضروري من الحار. وهنايا المايس. هادو هما العناصر اللي غادي نعمر بهم الخبيزات تاعي. خليكم مع المرحله ديال التعمار. اول مخمره غنشارك معكم هي هذه. اول حاجه كندير الحار، يعني الحار كتبقى على حساب الرغبه تاع كل شخص. من بعد كندير الطون ديالي، كناخذ واحد الكميه تاع الطون على هذا الشكل كندير. علاش كندير الحار؟ كنديرو باش كنسردو شي شويه الخبز وكندهنوه. والحار والطون كنديروه باش يثبت لينا على هذا اش كيقولوا ليه الحار وما يخرجش لينا. وهنا كنديروا الخس، يعني كندير واحد 2 جريقات تاع الخس على هذا الشكل. ومن بعد كندير واحد 2 ديال المطيشه
يعني عشويه شويه والبانينو غادي يعمر لينا. هذا كما كنقولوا ميني بطبوط. هنايا درنا الزيتون ديالنا، ومن بعد غادي ناخذ المايس وكنديروه على هذا الشكل، وكتجينا الخبزه هكا، يعني كيجينا بانينو مهبر. دابا غادي نعاود معكم خبيزه واحده اخرى، يعني بسرعه. كنديروا الحار، كنديروا الطون ديالنا، وكنديروا هنايا الخص ديالنا، ومنين نصاوبوا البانينو نصاوبوه هذاك الشيء نخرجوه باش كيبان لينا المنظر تاعو زوين. شويه البصله، الزيتون، وكنديروا المايس باش كيعطينا. هنا كنشوفوا تجانس الالوان، شوفوا كي كيجي البانينو. وغادي نبقاو حتى نكملوا كاع الخبيزات اللي عندنا. هنايا كنديروا الحرور، هنايا الطون، وحنايا دابا غاديين كنعمروا في الخبيزات تاعنا حتى نكملوهم كاملين. واهم شيء يعني منين نكون نعمروا الخبيزات نحاولوا نخرجوا الخص باش يبان هذاك اللون الخضر تاع الخص. المطيشه حتى هي نخرجوها شي شويه من الجناب، يعني كلشي هذوك العناصر نبينوهم ماشي ندخلوهم وسط المخماره وحتى حاجه ما كتبان. نعمروا المخماره وفي نفس الوقت نبينوا هذيك الالوان اللي حنايا معمرين بها داك الميني بطبوط ديالنا. وانايا دابا غاديه كنعمر في البطبوط كما كتشوفوا. الحار ضروري، الطون كنديروا كميه معقوله ماشي بالضروري، يعني هاد الحك تاع الطون راه غادي يعمر ليا تقريبا. درت هنايا 12 ميني بطبوطه، يعني هذاك الحك عمر ليا هذوك. والصراحه كيجي بين هذاك الطون في الميني بطبوط. وهادو هما الخبيزات ديالنا في الحله النهائيه ديالهم. شوفوا الشكل تاعهم كي كيجي، الصراحه كيجيو المنظر والمذاق يعني كيجيو غزالين، سيرتو مع الحار والطول المطيشه البصله، يعني كيجيو عامرين. شوفوا البانينو كي كيجي، شوفوا كيجي يعني عامر واحد راه كتاكلو وكيفتح لك الشهيه. البانينو الاخر نتمنى تجربوهم وان شاء الله يعني غادي ينجحوا معاكم اكيد. نتمنى هاد الميني بطبوط ينال اعجابكم وتجربوه، والصراحه راه كيجيو زوينين وكيحمروا لكم الوجه مع الضياف ديالكم. وفي الاخير رانا حكيت شي شويه الجزر او الخيزو وزدته من الفوق باش نلعبوا على الالوان وعلى المنظر ديال الخبيزات معمرين. كنبغي نشكركم جزيل الشكر على لي كومنت زوينين اللي كتكتبوا ليا، وعلى التشجيع ديالكم، وعلى المشاهدة الكاملة اللي كديروا ليا. نخليكم وما سخيتش بكم في امان الله، مع السلامة.